السلام عليكم البنات، السلام عليكم العائله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. السلام عليكم تيريفينينو تيمازيغينينو ماني مهجات. قلت اليوم نشارك معكم المشتريات ديالي اللي جبت من المغرب. بسم الله على بركة الله. غنبدا اهم حاجة هي القصريه اللي كاع المغاربة كيبغيوها ياكلوا فيها كسكسو كيف ما كتشوفوا. الا شفتوا الفيديو ديالي اللي حطيت في ديال فزوان، شريتها من فزوان كيف ما كيبان لكم. ها هي، عجبني هذا اللون، عندي قصريات وملي شفت هذا اللون عجبني بزاف. هانتوما، وبغيت نشارك معكم شريت هادو كيف ما كتشوفوا. جبت 7 كل واحد ديالو، يعني نصلحوا في البرد، ناكلوا فيهم البصاره، ناكلوا فيهم زنبو كما كيقولوا، نهرسوا فيهم البيض، يعني اي حاجة غنديروها فيهم. عوض كل واحد الطبسل ديالو غندير في هادو. هكا ثاني شريت هاد الزلايف اللي هما زوينين هكا، ما كبار ما صغار، يعني شنو نقول لكم moyen زويونين هكا كيف ما كتشوفوا. خديت منهم 10 هما. كنت باغا نشري حتى هذيك السوبيره ديالهم اللي كيدير فيهم الحريره، بصح ما لقيتهمش، كنت déjà شايفاهم يعني complet وما لقيتهمش. وخديت هذه ما عرفتش شنو كيسميوها، ديال البيتزا ولا ديال الخبز اي حاجة. خديت وحده كبيرة وخديت وحده صغيرة، وحده كبيرة وحده صغيرة كيف ما كتشوفوا ها هما. وخديت حتى هذا الغربال. شوفوا هذا الشيء كاين عندنا هنايا في فرنسا، ماشي نقول لكم ما كاينش، ولكن الانسان اللي كيمشي لبلادو كيتشهى يجيبو من تما. انا اصلا كانت عندي الطيارة ما جايباش في الطوموبيل، كان خال الزوج ديالي عنده الطوموبيل، قال لي الا بغيتي ندي لك شي حاجة نديه لك. صافي، هو ساكن في اسبانيا، حنا جينا في الطيارة من المغرب لاسبانيا وتقديت هذا الشيء كامل صيفطو ليه، حيت كنا خلينا الطوموبيل ديالنا في برشلونة في اسبانيا، وخديت هذا الشيء ديالي وجينا. صافي. حاجة اخرى خديتها عاوتاني كيف ما كتشوفوا هي البرمة. انتم يا البنات خديت البرمة كبيرة، كانت عندي وحده غير صغيرة moyenne كما كتشوفوا، وخديت هذه كبيرة بزاف عجبتني وخديتها. ما عرفت شحال من اطر، عرفت شحال فيها من الاطر، ولكن كبيرة بزاف. ها هي. خديت هاد طنجر ولا شنو كيسميوه، المهم مرميطه كبيرة ولا طنجره ولا المهم ما عرفت. ها هي خديتها كبيرة كيف ما قالوا لي في المغرب، كاع اللي فيهم هاد ال bateau هنايا قالوا لي ماركة زوينة، وخديتها ديال 40. نشوف هادي 36، يعني كنتمنى تكون باينة لكم تاع 36. ها هي وخديتها، كنحتاجها بعض المرات كنحتاجو حاجة كبيرة ما كنلقاوهاش، وما جايبش شي حاجة كثيرة، ولكن درنا شوية الباروك. خديت كنقولوا التحميره ولا كل واحد شنو كيسميها. جبت التحميره وجبت السكنجبير ضروري شوية العطريه، وجبت الخرقوم كما كيبان لكم، جبت العطريه ديال الدجاج كيف ما كتشوفوا انا كتبت فيها السمية ها هي هنايا، وجبت عاوتاني العطريه ديال الحوت هكا البسطيله ولا شي حاجة هكا، وجبت هنايا واحد كخه ديال الكنور بصح مخلط فيها الدجاج والحوت فيها كلشي. جبت الكوزه كيف ما قلت لكم، كلشي هادشي عندنا هنايا، غير هو في المغرب ماشي غالي بحال هنايا، وفي نفس الوقت اللي لقيت اللي جيبو ديالي قلت علاش لا ما نديش معايا. وجبت شوية القرفه بلديه ها هي، جبت الكمون البلدي نصحوني به الناس في المغرب، قالوا لي مزيان الكرش، يعني طحنيه على يدك وتبقاي تشربيه كل صباح، يعني قالوا لي مزيان الكرش، كحيد الكرش. قلت علاش لا غنجربو. هكا. وحاجه اخرى نوريها لكم، هانتوما البنات، جبت معايا flan ديال المغرب ديال الدرهم، ها هو جبت معايا كخه كبيره. المهم دابا غنوري لكم هادشي. هادو جبت flan كيعجبني صراحه الله، احسن flan عندي اللي كنفضل انا كاع في ال flan كامل هو هذا. جبت هاد الحبيبات نتاع الشكلاط، جبت هاد الكويغطات بما ان كاين العيد الكبير ضروري ما نوجدوا الحلوان نوجدوا. جبت في الالوان، عجبوني في الالوان، في الابيض والاخضر والصفر وفي ال rose، وجبتهم معايا. جبت هادو ديال الحرشه كيف ما كتشوفوا، جبت العبار الكبير والعبار الصغير. انا ما كنستعملهمش غير الحرشه وصافي، كنستعملهم هكا البيض، نستعملهم اي حاجة بغيتها تجي هكا زعما مقاده كنصايب في هاد les moules، عجبوني. وجبت Gala كيف ما كتشوفوا، عندي الشكلاط ابيض Gala، جبت هذه كتعجبني بزاف. كيف ما قلت لكم بمناسبة دابا العيد الكبير قرب وجات مشيت المغرب، قلت علاش لا ما نشريش هادشي. وشفت حتى الشكلاط الكحل، خديت وحده من الحاجة. وخديت الزا كيف ما كتشوفوا هذا ديال ال vanille. وخديت هاد الحبيبات نتاع الشكلاط، يعني ماشي غاليين صراحة الله، ماشي غاليين بزاف. خديت وحده. وخديت حتى هاد النكهة ديال الليمون تاع التشين، هادي ما عندناش هنايا في الحقيقة هادي، وعجبت كنت كنشوفها بزاف عند الاخوات في اليوتيوب، قلت لي مالا غناخذها حتى انايا. ها هي. وخديت crème pâtissière، حيت ليها هادي جبتها معايا في الطيارة حيت حتى الاخر عاد شريتها، حيت ليها l'emballage ديالها crème pâtissière. وجبت معايا هادو هكا البساط، les cigares، الحلاوي. المهم جبت غير جوج، وحده من هنا وحده من هنايا. حاجة اخرى عاوتاني جبتها كيف ما كتشوفوا، جبت معايا الخميره يا لاله، ها نتوما. جبت ملي مشيت في الزوال عجبني هذا البخور، شميتو عجبتني الريحة ديالو، عنده واحد الريحة زوينة. انا ماشي من الناس اللي كيبخر ولا زعما صراحة الله ما عرفتش، ماشي من دوك الناس اللي كيبخر كل خميس ولا كل جمعه. بزاف الناس كنشوفهم كيبخروا في ديورهم، انا لا. ولكن ملي مشينا للفزوان عجبتني الريحة ديالو، قلت علاش لا ما ناخذش ونبخر حتى انايا، لما لا. ها نتوما البنات. دابا نخليو هادشي ديال العطريه وداكشي ديال الكوزينة، نوري لكم الحوايج اللي جبت، ماشي بزاف، المهم شوية. ها نتوما البنات، شي اعشاب وصلتني عليهم ماما وجبتها ليهم، جبتها ليها. وهذه ما عرفتش انا كيسميوها سنة، ما عرفتهاش، واحد العشبه الناس اللي ديال الكرش، المهم نتوما تعرفوا العيالات يعرفوا هذا الشيء. وجبت معايا السلمية، قالت لي ماما كتصلح السكر، مع فيها السكر، قالت لي جيبيها ليا، قلت لها السلمية. وجبت الكمون الصافي على حسب الوليدات هكا ملي كضرهم كرشهم ولا شي حاجة، وجبتها معايا. وحتى شنو سميتو الوراق ديال الزيتون، هانتوما البنات جبتهم من العروبية صراحة الله، ما شريتهم ما والو، مشيت للعروبيه وانا نجيبهم، قالت لي ماما كيصلحوا للسكر حتى هو، وجبتهم معايا. المهم كيف ما قلت لكم في الاول، هادشي اللي جبت معايا غير بارك ديال المغرب. دابا غندوز للحويجات. هانتوما البنات صورت لكم هادشي كامل اللي فوق الطبلة، مع كنت كنوري لكم غير حبه حبه من الحاجة، وانت غنصور كلشي كيف ما كتشوفوا. صافي بارك بنتي، هانتي. وحاجه المهمة ما عرفتش واش كاع كيعرفوها الناس. هانتوما البنات خديت هذا كيف ما كتشوفوا، ها هو. اول حاجة غنبدا بها هاد الثوم ديال بنت الصغيرة ديال المغرب. هانتوما خديتو البنت الصغيرة. ماروك. نتوما ولدي جبت ليه هاد التوني. المهم راه كلشي تلف ليا، ولادي كيهزو كيحطو. انا جبت لولدي هاد التونيات زوينين باردين، جبت لهم كل واحد جبت ليه جوج. وبنتي الصغيرة عاوتاني خديت ليها من هاد الشكل، هي واختها الكبيرة. هما هادو قدامين ما بقاوش قالوا لي، انا عجبوني في الحقيقة وجبتهم. المهم الوليدات يبدلوا يلعبوا صافي. ولدي عاوتاني جبت ليه هادي. شوفوا هانتوما نفس هذه كبيرة على حسب بنتي الكبيرة. هانتوما هذا الشو ديال لاخر حيت كلشي تلف ليا، الدراري كيهزو كيحطو كما كتشوفوا. عجبتني هذه البيخامه قلت غنشريها. هانتوما ماشي غالية، 70 درهم على ما اظن، 70 درهم. قال لي 80، خلى ليا 70. وحتى هاد التونيت نتاع الدراري كاين ديال 80 درهم، كاينين الكبار كيكونوا شوية غاليين، الصغار كيكونوا شوية رخاصين. بحال هادي خلاها ليا ب 70 درهم ديال 3 سنين صافي. وخدت لهم العباية دابا العيد، خدت ليهم جوج نتوما غير الدراري باش يبدلوا فيهم كما كتشوفوا. ها الثانية هادي ديال مسيو، خدت لهم بحال نفس الثوب. نتوما خدت في هاد اللون عاوتاني، كيعجبوني الوليدات يلبسوا هكا. خديت لهم حتى من هاد الشكل اللي مخطين، على ما اظن خلاهم ليا ب 70 درهم. 70 درهم هادو. قال لي 12 درهم على ما اظن. 12 يمكن لا 12 خلاهم ليا، ما عقلتش ولا اكثر. المهم هادي راه عاقلة، راه 70 درهم صافي. جات في الالوان كيف ما كتشوفوا، الوليدات غير يفرحوا مع خليتهم هنايا ما ديتهمش معايا صافي. بنتي الصغيرة خديت لي هادي في الغوز، في الحقيقة ماشي انا اللي خديتها ليها، خالتها هي اللي شاتها ليها. نتوما وبنتي الكبيرة حتى هي خديت ليها في الصفر وفي الغوز، بحال هاد القنادر زوينين مبردين. دابا كاين الصهد، هانتوما ما عرفتش واش كيبان لكم. هانتوما غير الباروك ديال المغرب. وخديت عاوتاني ليهم البنات الصغار، خديت لهم هكا بحال. هادي شاتها لي اختي، كنقول لها من هذا المنبر شكرا بزاف بزاف اختي. هانتوما تبدا تكون باينة لكم، وعندها الخيط ديالها كما كتشوفوا هكا. جيبي هاجر هادو بحال تقولي عندي جوطيه هنايا. هانتوما هاد les foulards عجبوني 70 درهم، خديتهم عجبوني زوينين مبردين. خديت بناتي الصغار خديت لهم هادو. هانتوما عجبوني البنات الصغار بجوج. وخديت هاد الكيتمات كيكونوا شوية رخاصين، دابا كاين الصهد. هانتوما خديت جوج. خديت جوج منهم وزوينين، qualité زوينة عجبتني. 240 درهم باش خديتها. المهم 25000 فرانك حيد ليا. حيد لي 10 دراهم. سمحوا لي، ما كنعرفش نحسب مزيان مزيان بالدرهم هكا. بالاورو نقول لكم، بصح ما كنعرفش نحسب. عند شي جوج، وحده في ال rose راه حطيتها تصبر، كنت لابساها، جيت بها في الطريق هكا. صافي. الوالدة كيف ما كتشوفوا، كاع الامهات على ما اظن كيلبسوا هاد السراول مبردين حتى همايا. هانتوما اختي اللي شاتهم من ماما. وجبت لي هاد العباية نتاع باش تصلي بها، هانتوما كتجي زوينه. هانتوما البنات بالحجاب ديالها، لاصق فيها الحجاب، زوينة عجباني. هانتوما وحتى هاد العباية ديال الدار، هادي ديال ماما. صافي، هادو والله ماني عارفه شحال كيسواو، لحقاش اختي هي اللي جابتهم. هانتوما ايوا صافي، حتى لهنا غنقول لكم ما تنساونيش باللايكات ديالكم، بالدعم ديالكم، بشي commentaire يكون زوين لما لا، وتشجعونا. حنا بكم حنا نزيدو لقدام، الا ما شجعتوناش حنا كنرجعوا اللور. التشجيعات ديالكم حنا غاديين. وكنشكر اي واحد شاف هذا الفيديو، دار ليا commentaire ولا partage، فضلا وليس امرا. حتى لهنا يكون الفيديو ديالي تسالى. في امان الله وحفظه، السلام عليكم.